Bonjour, بهذا الفيديو حنبلش بالشابتر 6 اللي هي الكونستيتيوشن دو لا ماتيير. اوكي، شو لازم نعرف نحن بالشابتر 6؟ On doit savoir que la matière est constituée de petites particules en mouvement perpétuel. اوكي، يعني الماتير مؤلفة من بارتيكول صغار، من البارتيكول يعني مثل مجسم كتير صغير. Savoir qu'il existe des espaces vides entre les particules de la matière، ولازم نعرف انه في مسافات بين البارتيكول والبارتيكول. Comparer les distances entre les particules de la matière dans ces trois états، حنشوف انه الديستانس بتختلف بين الماتير اذا كانت على l'état gazeux ولا على l'état solide ولا على l'état liquide. Interpréter le phénomène de diffusion، حنشوف شو يعني diffusion. Interpréter l'incompressibilité des liquides et des gaz، حنشوف ليه الliquide والغاز منو incompressible عكس الغاز. اوكي، حنبلش بالاكتيفيتي 1، modèle particulier de la matière. Ok, la matière est composée de particules en mouvement perpétuel. أول شي لازم نعرفه إنه الماتير est composée de petites particules qui est toujours en mouvement perpétuel. اوكي، حنشوف نحنا هلا بالكل بارتي من هيدي الاكتيفيتي dans chaque état de la matière. حنشوف أول شي dans l'état gazeux، بيرجع dans l'état solide et liquide. اوكي، هلا بالاكتيفيتي 1.1 حنشوف mouvement continu des particules d'un gaz. حنشوف كيف بيتحركوا البارتيكول d'un gaz. اوكي Le document 1 représente le mouvement aléatoire des particules de poussière éclairées par la lumière solaire à travers une fenêtre. هون بالدوكيمون 1 في عنا شباك مثل ما شايفين فايت منه ريون لومينو تبع الشمس تبع السولاي. واكيد كلنا منتبهين لهيدي الشغلة، لما تكون الشمس فايتة بهيدي الطريقة او الأوضة هيك شوي معتمة بنقدر نقشع الغبرة، ومنشوف الغبرة هيك عم تبرم وعم تتحرك بطريقة كتير عشوائية. ما في انه سانس معين للبوسيار انه كل لون نازلين لتحت ولا كل لون طالعين لفوق. بنلاقيهم هيك عم بيبرموا بطريقة كتير عشوائية، ولا مرة هذا الموفمون بيوقف. يعني ولا مرة بنشوف البوسيار هيك جامدة بالهواء لما يكون في عنا ان ريون لومينو فايت بهالطريقة. عطول بنقشع الغبرة كأنه عم تبرم، عم تروح باتجاهات مختلفة. كل بارتيكول من هود البوسيار رايحة بطريقة الخاص، انه ما في اتجاه معين يمشوا فيه. اوكي، هيدا اللي منشوفه نحنا بعيننا لما يكون صاير معنا هيدا الشي. اوكي، هلا le mouvement des particules de poussière ressemble à l'une des figures suivantes dans le document 2. عم بيقولوا لنا انه هون بالدوكيمون 2 اللي فيه 4 فيجور A B C et D. اوكي، الموفمون تبع البارتيكول دو بوسيار بيشبه موفمون تبع وحدة من الفيجور من هول الفيجور. هلا اذا بنشوف الفيجور A في عنا هون 6 بارتيكول مثل ما عم نشوف. هيدي البرايم الملونة هي بنعتبرها كأنها بارتيكول. اكيد هي البارتيكول ان رياليتي منا هالقد كبيرة، بس نحنا بنعطيها هيدا السامبول كرمال انه نقدر مثل كأنه نعمل ريبريزنتاسيون للبارتيكول. اوكي، وحاطين هودي الفلاش. هودي الفلاش هي بأي اتجاه رايحة البارتيكول. يعني هيدي البارتيكول رايحة بهذا الاتجاه مثل كام انديك لفلاش. اوكي، وهيدي البارتيكول رايحة هيك مثل ما عم تقلنا الفلاش، وهيدي رايحة هيك، وهيدي نازلة هيك، وهي نازلة هيك، وهيدي رايحة هيك هوريزونتال. يعني اذا منلاحظ بهيدي الفيجور كل بارتيكول رايحة صوب مطرح. ما في ولا بارتيكول رايحة مثل التاني. كل وحدة عندها سانس وديريكسيون شكل. اوكي، بينما بالفيجور ب عم نشوف انه هول ال5 بارتيكول كلهم رايحين بذات الطريقة اوريزونتال وادروات. يعني هيدي البارتيكول رايحة هيك اوريزونتال على اليمين، هيدي البارتيكول كمان، وهيدي كمان. يعني خمستهم رايحين بذات الطريقة مثل ما عم نشوفها. اوكي،
بينما بالفيجور سي في عنا 6 بارتيكول، هول الثلاثة رايحين اوريزونتال على اليمين، بينما هول الثلاثة رايحين اوريزونتال بس على الشمال. يعني كأنه في عنا بس اتجاهين بيقدروا البارتيكول يتحركوا فيهم. وهون كمان بس هالمرة في عنا 6، هودي الثلاثة رايحين هيك اوبليك لفوق بهالطريقة مثل ما عم تفرجينا الفلاش، وهول رايحين بالسانس اوبوزي تبع الثلاثة اللي فوق. يعني هول الثلاثة نازلين كمان بهيدي الديريكسيون وبهذا السانس هيك مثل ما عم فرجيكم بالكورسور. فكمان كأنه في عنا بس اتجاهين بيقدروا يمشوا فيهم هول البارتيكول. بينما نحن بعيننا المجردة على نو منشوف البوسيير لما تكون ضربتها الشمس عم تروح باتجاهات كتير مختلفة وكتير عشوائية، ولا مرة قدرت توقف الموفمون. اوكي، هلا هون شو عم يسألولنا؟ اي فيجور من هول الاربعة بتشبه الموفمون دي بارتيكول دو لا بوسيير. اوكي، بما انه نحن بنشوف البوسيير عم تروح باتجاهات كتير مختلفة وكأنه عم يبرموا بطريقة عشوائية، يعني الفيجور هي اللي بتمثل الموفمون تبع البارتيكول. لانه نحن ولا مرة بنشوف البوسيير هيك رايحين لمحل واحد، عم جايين رايحين عم يمشوا بمحلين، شي عم بيروح شمال شي عم بيروح يمين، عم شي عم بيطلع لفوق شي عم ينزل لتحت. نحن بنلاقيهم عم يبرموا هيك بطريقة كتير عشوائية. اوكي، لكن هلا بدنا نكتب سوا. اكيد بتكونوا فاتحين كتابكم على باج 75 وبلشوا اكتبوا انا شو بقول. حقول على مهلة، واللي ما بيلحق في يعمل بوز للفيديو ويرجع شوي لورا يرجع يسمع انا شو قلت. اوكي، en se référant au document 2, la figure qui ressemble au mouvement de la poussière est la figure A. Ok? لكن en se référant au document 2, la figure qui représente le mouvement de la poussière est la figure A. عطول بنجاوب بجملة كاملة ومفهومة وواضحة. اوكي، هون مثل conclusion صغيرة. Le mouvement des particules de la poussière dans un faisceau lumineux ressemble au mouvement perpétuel et désordonné d'un gaz. نحن كيف قدرنا نعرف شو الموفمون تبع الغاز من وراء البوسيير؟ لأنه البوسيير هي الغاز بيحملها وبيحركها مثل ما بيتحرك الغاز. عرفتوا كيف؟ نعرف نحن انه حوالينا في l'air qu'on respire qui est un gaz، وهذا الغاز est en mouvement. فهيدي البوسيير بتخلينا نشوف كيف هذا الغاز بيتحرك. اوكي، يعني نحن قدرنا نعرف الموفمون تبع الغاز من وراء البوسيير. ليه؟ لانه البوسيير est emporté par le gaz. الغاز بحركها مثل ما هو بيتحرك. اوكي، يلا هلا بالاكتيفيتي 1.2 mouvement des particules dans les états liquides et solides. حنشوف كيف البارتيكول بتتحرك بالاتا ليكيد وبالاتا سوليد. اوكي، هلا à l'état solide les particules bougent peu et vibrent simplement à leur place. اوكي، عم بيقولوا لنا انه لما يكون في عنا ان سوليد، مثلا هون بالدوكيمنت 3 عم نشوف بارتيكول دان سوليد. يعني السوليد بيبقى عنده هيك دي بارتيكول بيكونوا عم بيحركوا بس عم بيتحركوا بأرضهم. منقول انه هول بارتيكول فيبر à leur place، يعني بضل عندهم محلهم بس بيكونوا عم يتحركوا بأرضهم كأنه عم يرجفوا، كأنه عم بيعملوا فيبراسيون. اوكي، بيكونوا عم بيعملوا فيبراسيون بأرضهم. اوكي، منقول انه البارتيكول bouge peu et vibre simplement à leur place، يعني بيتحركوا شي كتير بسيط وبهزوا بأرضهم. مثل ما عم نشوف هون بالفيجور حاطينلنا حاطينلنا مثل خط على الاكستريميتي تبعهم في اثنيناتهم فلاش. اعمل زوم تنشوف اكتر. هون في عنا هيدي دوبل فلاش إلها، وحدة بهذا الاتجاه هيك وحدة بهذا الاتجاه. هيدي بتقلنا انه عم بيعملوا فيبراسيون، عم تتحرك بأرضها. اوكي، بينما à l'état liquide les particules se déplacent légèrement et glissent doucement les unes sur les autres. اوكي، يعني بالاتا ليكيد البارتيكول بتحركوا هيك سوا بطريقة
سلسة مثلا. كيف لما نحرك المي بقلب كباية بنحس انه كل الميات عم بيحركوا سوا، ما فينا مثلا نحرك قسم منها. هلا اذا نحنا ما عم نحرك الكباية، بتكون مثلا الكباية مثلا اوربو حاطينها على الطاولة صار لنا وقت، بيكونوا البارتيكول عم بيحركوا بس بطريقة كتير ليجير، وبيتحركوا كلهم سوا بطريقة معينة، مثل ما عم نشوف هون بالفيجور. حاطين الفلاش هول التروا فلاش اوكي على كل البارتيكولات، يعني كلهم بيحركوا سوا. بنقول انه ces particules glissent l'une sur les autres، يعني بيتحرك، يعني بيزحطوا على بعض، بيتحركوا بطريقة متناسقة. بس مثل ما عم نشوف هون حطينا مش لكل بارتيكول فلاش، حطينا هيك الفلاش على الكل، يعني هول البارتي اللي تحت رايحة هيك، البارتي اللي فوق رايحة باتجاه الفلاش، والبارتي هاي الفوقانية رايحة باتجاه هذا الفلاش. يعني كأنه ces particules glissent l'une sur les autres. اوكي، هذا بالنسبة للسوليد والليكيد. لكن بالنسبة للسوليد البارتيكول بيتحركوا بأرضهم. on dit que les particules vibrent à leur place، بينما à l'état liquide بنقول انه les particules se déplacent légèrement et glissent doucement les unes sur les autres، يعني بيتحركوا بطريقة كتير خفيفة، وبنقول كأنه عم بيزحطوا على بعضهم. اوكي، هلا هون مثل conclusion صغيرة. les particules dans un gaz vibrent se déplacent librement à grande vitesse، يعني بيتحركوا مثل يعني particules تبع الغاز vibre اوكي se déplacent librement، بيتحركوا بالطريقة اللي بدهم اياها بسرعة كتير عالية. اوكي، بالنسبة للليكيد البارتيكول dans liquide vibre se déplacent et glissent les unes sur les autres مثل ما شفنا بالactivité 1.2. والsolide vibre mais ne vont pas généralement dans un endroit à un autre، يعني بيتحركوا vibre à leur place، بيتحركوا هيك شوي صغيرة بأرضهم. طيب هون نحنا شو بنستنتج؟ لاحظنا انه البارتيكول تبع الغاز بيتحركوا بطريقة كتير عشوائية، والبارتيكول تبع الليكيد كمان بيتحركوا بطريقة عشوائية، بيروحوا من محل لمحل، بينما السوليد فيبر à leur place. pour cela كنا نقول انه الغاز والليكيد ما عندهم فورم بروبر، لانه البارتيكول تبعهم بيتحركوا بسهولة، بينما السوليد بيضلوا محلهم، ما بيروحوا من محل لمحل. كرمال هيك السوليد عنده une forme propre. اوكي، هيك اذا بدنا نربط القصص ببعضها. اوكي، هلا بالنسبة للاكتيفيتي 1.3 حنشوف distance entre les particules de la matière dans ces trois états. حنشوف قد ايه البارتيكول تبع السوليد ام الليكيد ام الغاز بيكونوا بعاد عن بعض. اوكي، l'eau à l'état liquide et la vapeur d'eau à l'état gazeux. هون sorry, les glaçons à l'état liquide, l'eau à l'état les glaçons à l'état solide, l'eau à l'état liquide et la vapeur d'eau à l'état gazeux. نحن بنعرف انه المي اذا بنسقعها كتير بتصير تلج، بتصير سوليد، واذا بنتركها على تمبيراتور امبيانت بتكون ليكيد، بتكون مي يعني، واذا بنسخنها بتتبخر، بتصير المي على l'état gazeux. اوكي، هلا من ورا هذا الدوكيومون 5 لما يكون المي على l'état solide، هون كأنه عم يفرجونا على الميكروسكوب لي بارتيكول، هول البول هن البارتيكول تبع المي. اوكي، لما يكونوا على l'état solide منلك منشوف انه البارتيكول تبع المي كتير قراب على بعض، وفي فراغات بيناتهم، بس انه كتير قراب لبعض، كتير بروش لبعض. اوكي، بينما لو على l'état liquide نطلع اذا منقارن هالصورة بهالصورة منلاقي هون انه صار في مثل فراغات صغيرة بين كل بارتيكول، يعني بطلوا مثل كأنه دقين ببعض مثل بالإتا سوليد، صاروا بالإتا ليكيد هيك شوي بعيد عن بعض. اوكي، ولما نسخن المي هون وتطلع الفابور وتصير الأو على الإتا غازو،
عم نشوف هون انه الفرق بين البارتيكول صار كتير كبير. اوكي، يعني بالإتا غازو بيكون عندي كتير فراغ بين البارتيكول والتاني، بينما بالإتا ليكيد بيكون عندي فراغ بس مش كتير كبير، بينما بالإتا سوليد بيكونوا كتير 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 قراب لبعض. اوكي، أنجأ فيه فراغات. اوكي، y a-t-il des espaces vides entre les particules dans tous les états de la matière؟ هون عم يسألولنا إذا في عنا des espaces vides، إذا في عنا فراغات بين البارتيكولات dans les trois états de la matière، يعني بالسوليد وبالليكيد وبالغاز لماتير وحدة اللي هي الأو. اوكي، إذا منلاحظ بالإتا سوليد في عنا هول الفراغات، بالإتا ليكيد في عنا فراغات، بالعكس صار الفراغ أكبر، بينما بالإتا غازو صار الفراغ كتير كبير. يعني منجاوب بهالطريقة، منقول oui il y a des espaces vides entre les particules dans tous les états de la matière. ok لكن منقول oui il existe des espaces vides entre les particules de tous les états de la matière. ok تاني سؤال، les particules de l'eau liquide sont-elles plus proches ou plus éloignées que les unes des autres que celles à l'état gazeux؟ عم يسألولنا إذا البارتيكول بالإتا ليكيد أقرب على بعض ولا أبعد على بعض من إذا كانت بالإتا غازو. هلا من ورا الدوكيومون 5 بنقدر نستنتج إنه البارتيكولات أقرب على بعض من بالإتا ليكيد من ما يكونوا بالإتا غازو، لأنه بالإتا غازو بيبعدوا كتير عن بعض. اوكي، لكن منجاوب بهالطريقة les particules de l'eau liquide sont plus proches les unes des autres que celles à l'état gazeux. منقول انه البارتيكول بالإتا ليكيد بيكونوا اقرب على بعض من ما يكونوا بالإتا غازو. اوكي، لكن منجاوب بهالطريقة les particules de l'eau liquide sont plus proches les unes des autres que celles à l'état gazeux. ok هلا السؤال اللي بعده، à quel état la distance entre les particules est la plus grande؟ عم بيقولوا لنا بأي état solide liquide أم غاز بيكون الديستانس بين البارتيكول أكبر شي. أكيد من ورا الدوكيومون 5 نقدر نقول إنه بالإتا غازو البارتيكول بيكونوا أكتر شي بعاد عن بعض. ok لكن à l'état gazeux la distance entre les particules est la plus grande. منجاوب بهالطريقة à l'état gazeux la distance entre les particules est la plus grande. ok هلا بنقرا مثل conclusion صغيرة. les particules de la vapeur d'eau sont très éloignées les unes des autres. عم بيقولوا لنا انه البارتيكول تبع المي لما تكون بالإتا غازو بيكونوا كتير بعاد عن بعض. ok les particules de la glace et de l'eau entre parenthèses liquide sont proches les unes des autres. عم بيقولوا لنا انه بالإتا solide والإتا ليكيد تبع المي بيكونوا البارتيكول قراب لبعض. اوكي، هلا بالسوليد بيكونوا اقرب بس نحنا بنعتبرهم اثنيناتهم انه قراب، مش مثل بالإتا غازو بيكونوا كتير بعاد عن بعض. اوكي، لكن شو لازم اكتر شي نعرفه بالنسبة للديستانس entre les particules de la matière dans ces trois états؟ لازم نعرف انه بالإتا solide البارتيكول de la matière بيكونوا كتير قراب لبعض. اوكي، بالإتا ليكيد بيكونوا شوي ابعد بس كمان بنعتبرهم قراب لبعض. بالإتا غازو بيكونوا كتير بعاد عن بعض. اوكي، conclusion à l'état solide les particules sont très proches bien liées et vibrent sur place. لكن لازم نعرف انه بالإتا solide البارتيكول بيكونوا كتير قراب على بعض وبيكونوا bien liées وبيتحركوا بأرضهم، يعني ما بيروحوا من محل لمحل، هيك vivre sur place يعني بيرجوا بمحلهم. ok à l'état liquide
les particules sont proches, faiblement liées et glissent les unes sur l'autre. اوكي لكن بالايتا الليكيد بيكونوا البارتيكول قراب بس مش تري بروش مثل بالسوليد. فابلمون ليي يعني كيف بدي اقولكم يعني بيكونوا معلقين ببعض بس مش بهالقوة مثل بالسوليد. glissent les unes sur les autres وبيتحركوا بهالطريقة بصير انه à l'état liquide les particules glissent les unes sur les autres. Ok, à l'état gazeux les particules sont très éloignées كتير بعاد عن بعض, agitées et peuvent se déplacer librement. agité يعني بيكون عندهم un mouvement كتير عشوائي وبيتحركوا بطريقة كتير حرة, كل بارتيكول بتروح لمحل ما بدها. اوكي كرمال هيك لما نقول مثلا un solide bien lié البارتيكول تبعه bien lié, كرمال هيك مثلا اذا بدي اكسر انا خشبة كتير صعب علي اكسرها لانه بيكون البارتيكول تبعها bien lié. بينما اذا عندي ليكيد وبدي اقسمه في مثلا اذا عندي كباية, اذا بدي اقسم الليكيد اللي فيها بجيب كباية تانية وبفرغ شوي بصير كأنه قسمتها, يعني ما بعمل افور تا اقسمهم عن بعض. بينما السوليد لا, بدي اجيب مثلا انوتي تا اقدر اقسمها. اما اذا بدي اكسر شي بايدي مثلا مثل قلم رصاص ام شي بدي شد شوي مش دغري بتنكسر. ليه؟ لانه البارتيكول تبعها سون بيان ليي. اوكي هذا بالنسبة للموديل particulier de la matière. هلا بهيدي الاكتيفيتي 2 حنشوف pourquoi les liquides et les solides sont incompressibles. Ok, incompressibilité des liquides et des solides. Le document 6 représente le modèle particulier de la matière dans ces trois états. شو يعني موديل particulier؟ يعني بدون ما نرسم مثلا الغاز نلون كل هذا الكوب بنحط دي بارتيكول مثلا ليكيد بدون ما نحط شخطة هيك ونلونها مثلا بلو ونقول سيت ان ليكيد بلو, نرسم دي بارتيكول. والسوليد مثلا بدون ما نحط ان كوب ان كويفر مثلا بنحطه بشكل دي بارتيكول بيان ليجي على بعض وعطيني الفورم اللي هو كوب. هذا هو الموديل بارتيكولير. اوكي لكن بالدوكيومون 6 في عنا موديل بارتيكولير لان غاز بقلب هيدا الريسيبيون اللي هو عنده شكل كوب ليكيد. الموديل بارتيكولير بقلب ان بشار سيلندريك. والسوليد هون في عنا ان كوب سوليد وعنده هيدا الموديل بارتيكولير اللي يعطيه ان فورم كوبيك. اوكي هلا حنشوفهم. les particules à l'état gazeux peut être facilement comprimées, يعني بنقدر نعمل لهم compression ولا. اوكي نحن بنعرف انه الغاز peut être facilement comprimé dans un bécher, dans un حيلا récipient, dans un ballon, حيلا شي. on peut comprimer le gaz يعني نقدر نضغطه. اوكي ليه؟ لانه اذا منلاحظ انه البارتيكول عندهم مجال يقربوا لبعض. مثلا هاي البارتيكول كتير بعيدة عن هالبارتيكول, اذا بدي اقربهم على بعض بكل سهولة بقدر اقربهم من ديستانس كتير كبيرة, لانه هن ديجا éloignées l'une par rapport à l'autre avec une distance كتير كبيرة, ففي ارجع قربهم على بعض. اوكي بتذكروا نحنا بشابيتر لما كنا عم نحكي عن الغاز كنا نقول انه الغاز occupe tout le récipient. لا occupe tout le récipient لانه البارتيكول تبع الغاز بيتحركوا مثل ما بدهم, بينتشروا بطريقة كتير هينة, وبيكون الفرق بين البارتيكول والتاني كتير كبير. كرمال هيك بيعبي دغري الريسيبيان, كنا نقول prend la forme du récipient. اوكي ليه؟ لانه بيقدروا يتحركوا مثل ما بدهم والمسافة بين الوحدة والتاني كتير كبيرة. ورجعنا كنا نقول انه الغاز est compressible et incompressible. الغاز est compressible ليه؟ لانه هالبارتيكول وهالبارتيكول مثلا كتير بعاد عن بعض. انا اذا بجي بضغطهم بقدر بكل سهولة اقرب هالبارتيكول مثلا على هالبارتيكول. كرمال هيك بنقدر نصغر الفوليوم تبع ميم كانتيتي دو غاز وبنقدر نكبرها.
اوكي، لانه اذا بنكبر لها الفوليوم تبع الريسيبيون بيقدروا يتحركوا مثل ما بدهم، بيرجعوا بملوها على رواق. اوكي، بينما بالنسبة للليكيد الديستانس بين البارتيكول كتير صغير. يعني اذا بدي اجي انا واضغطهم لهول البارتيكول، ما في عندي مجال اضغطهم بطريقة ملحوظة، انه لانه هن ديجا كتير قراب على بعض. اوكي، بينما بالنسبة للسوليد، البارتيكول تبع السوليد كمان كتير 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 قراب على بعض، تري بروش لون بارابور à l'autre. واذا بدي اجي اضغطهم بدي اقرب يعني البارتيكولات على بعض، ما في، لانه هن ديجا كتير قراب. اوكي، لكن نحن لما بدنا نعمل كومبريسيون لكالكو شوز نقصد فيها انه نقرب البارتيكولات على بعض. بما انه الغاز كتير بعاد من الاساس نقدر نقربهم بسهولة. الليكيد سون بروش، يعني ما فينا نعمل لهم كومبريسيون لانه هن ديجا بروش. وبالنسبة للسوليد هن تري بروش، يعني مستحيل نعمل لهم كومبريسيون. اوكي، هلا بالنسبة لهذا السؤال، les particules à l'état gazeux peuvent être facilement comprimées. بنقول oui, les particules à l'état gazeux peuvent être facilement comprimées. لكن oui, les particules à l'état gazeux peuvent être facilement comprimées. Ok? Pourquoi les particules des états solides et liquides ne peuvent pas être facilement comprimées? ديجا قلنا ليه، لانه البارتيكول هن من الاساس قراب على بعض، ما في انا فوتهم بقلب بعض. اوكي، يعني ما في فوت بارتيكول على بارتيكول، ماكسيموم بدقوا ببعض. اوكي، وبما انه بالليكيد وبالسوليد هن ديجا كتير قراب، يعني ما في اعمل لهم كومبريسيون بطريقه كتير هينه. اوكي، يعني منقول les particules des états solides et liquides ne peuvent pas être facilement comprimées car les particules sont proches l'une à l'autre. Ok? لكن منقول les particules des états solides et liquides ne peuvent pas être facilement comprimées car ces particules sont très proches l'une à l'autre, proches l'une à l'autre. Dans les états liquides et solides, les particules de la matière sont proches les unes des autres. Pour cela, elles sont pratiquement incompressibles. اوكي، لكن هون عم بيقولوا لنا انه بالاتا سوليد وليكيد البارتيكول هن قراب على بعض، كرمال هيك هن incompressibles. اوكي، conclusion. Les solides et les liquides sont presque incompressibles, mais les gaz sont facilement compressibles. اوكي، يعني شو لازم نفهم من هيدي الاكتيفيتي؟ لازم نفهم انه الغاز est compressible لانه البارتيكول تبعه كتير بعاد عن بعض، نقدر نعمل له كومبريسيون بطريقه كتير هينه. بينما الليكيد والسوليد ما فيها بنقول عنهم انكمبريسيبل، ما فيها نعمل لهم كومبريسيون. ليه؟ لانه البارتيكول تبعهم قراب على بعض، مش مثل الغاز في مسافه كتير كبيره بين